صباح الخير عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير. وهذا الفيديو ديال اليوم ان شاء الله نلقاكم في صحة جيدة وفي احسن الاحوال. مهم البنات ما ديروش عليا كنهضر بصوت حاضر، راكم عارفين كتكون وحده الناس وداك الشيء، شوية le trac، شوية الحشمة، شوية كلشي مخلط. مهم علينا. خرجت الصباح عندي ما يتقضى، خصني نجيب واحد الهدية لواحد البنيته كتقرا مع ولدي، عندها عيد ميلاد بعد غدا، وخصني نتقدى شي حوايج اخرين بنت خويا. المهم ان شاء الله كلشي غنشاركو معكم. وجينا انا وماما اختي لهاد المخبزه هنا نفطروا فيها، pâtisserie فطروا فيها، وقلت علاش لا، هزيت الكاميرا وقلت علاش لا ما نشاركش مع البنات. غنشارك معكم ان شاء الله هاد النهار، خليكم معايا. كما كتشوفوا معايا البنات هذا هو الفطور ديالنا. بلا راه بغيت اغلط كنقول لكم بنتي، قلت لكم اختي. مهم معايا بنتي. انا خديت هنايا كابوتشينو بالحليب ديال الصوجه، لان الحليب الاخر ما كنقدرش نشربو كيضرني. ماما حتى هي خدات بحالي. خدينا cornetti هنايا كرواسون هنايا بالمارميلاطه ب confiture، هنايا خدات بنتي au chocolat. ان شاء الله غادي نفطروا هو الاول، ومن بعد غادي نتوجهوا ان شاء الله فين ما مشيت غنديكم معايا. شوفوا البنات غادي نشارك معكم هذا ال angolo اللي عجبني بزاف ديال les tisanes، ال Mondo ديال infusioni. عندهم هنا زوينين جميع les tisanes عندهم هنايا zenzero limone، عندهم بزاف ديال الاسماء ممكن كنت عرفتهم، شي حوايج الصراحة ما عرفتهمش. يعني عندهم tisanes وكاتبين حتى علاش كيليقوا وكيفاش كي يعني كيستعملوا. كتطلبوا من عندهم les tisanes اللي بغيتو وكيوجدوهم ليكم. صراحة راه يعني عجبوني وتشاركوا معاكم. كما كتشوفوا معايا البنات انا دخلت معاكم لتيرانوفا، درنا دويره هكا خفيفة في تيرانوفا، ومن بعد ان شاء الله غادي ندوز ل OVS حتى هو ندير فيه دويره كما كتشوفوا معايا هنا في الفيديو. ومن بعد البنات غنمشيو نيشان نتلاقاو في الدار ان شاء الله. البنات كما كتشوفوا رجعت معكم انا في الدار دابا. شفتوني مشيت لهذوك ال negozio، خديت شي حاجة هكا ديال البنيته اللي عندها العيد ميلاد والحويجات اللي خديت لبنت خويا. المهم بعد ان شاء الله غادي نشاركهم معكم في اخر ديال الفيديو. دابا جيت البنات di corsa، يعني جريه للدار باش نطيب الغدا، لان ولادي قربوا يجيو من المدرسة. وحتى الزوج ديالي عيط ليا قال لي بانه غيجي يتغدى، normalement ما كيجيش للغدا. ما علينا. هنا قررت باش ندير واحد الغديوه سهلة وسريعة، ولكن هي كتجي لذيذة لذيذة بزاف بزاف، قلت غنشاركها مع البنات. بالنسبة لكم ملي كتكونوا على برا وكتجيو تبغوا ديروا شي حاجة سهلة كما قلت لكم كتجيو ديروها. المهم مشيت خديت مقلة غنحطها هنايا وغير نوجدها. عندي هنايا بصله كما قلت لكم البنات، كما قلنا بصله. عندي هنايا البنات filetti ديال ال salmone ديال ال saumon، عندي هنايا جوج congelés. هاد النوع هذا البنات كناخذو من ايروسبين، حتى هو صراحة زوين كيعجبني انا الحوت ديال ايروسبين. غنشارك معكم شي نهار شي فيديو ديال الحوايج اللي كيعجبوني في اي market، يعني في اي supermarché غنشاركهم معكم، لان انا كيعجبني كل حاجة ملي غناخذها، يعني كنجرب الحوايج وكنبقى نعرف هاد الحاجة فين كتعجبني ناخذها وهاد الحاجة فين كتعجبني ناخذها. المهم شي نهار غنشارككم معكم ان شاء الله. كنزرب شوية في الهضرة البنات. المهم علينا كما قلت لكم بالنسبة للحوت انا كناخذو الا كان congelé كناخذو من ايروسبين، كيعجبني بزاف. ما عدا الا كان frais يعني fresco كناخذو من تيغري، الاغلبية كناخذو من تيغري، وبعض المرات حتى من كوناد. هذا اللي كان البنات. المهم عندي هنا filetti ديال merluzzo، عندي جوج غندير les pâtes بال salmone، يعني pasta ال salmone. عندي هنايا البنات la panna da cucina، هذه خيداها من ايروسبين sì non من ليدل، عفوا من ليدل ولا ايروسبين البنات ما عقلتش مزيان. المهم هذه من خديتها حيت la panna ملي كتاخذها صراحة كتجي بحال بحال. عندي البنات هنايا tomate concentrée اللي كناخذ انا هذه على شكل pommade، اللي صراحة رائعة البنات، ما كتخسرش، كتسدها كتبقى مزيانه. donc كناخذ هذه كتسديها وكديرها في الفريغو، ماشي بحال الحك، غير كتخلي نهار اولا يومين في الفريغو تيخسر كما عارفين. المهم هذه كنلقى راسي comoda معها بزاف. pommade ديال tomate concentrée. غنبداو على بركة الله. غنقطع البصله، غنقطع البصله البنات. المهم نقطع البصله معكم. شوفوا البنات انا باقا بالجين ديالي، ما بدلتش حوايجي، انا كما قلت لكم الوقت غادي غنديرها هكا رقيقه كما كتشوفوا، غنشوف كيف بان لكم. المهم هذه اكله سريعة صراحة البنات، كتجي رائعة. كما قلت لكم ال saumon كان frais راه يكون الاحسن، ولكن حتى هذا صراحة الا خديتوه ما غتندموش عليه لان كيجي مزيان كما كتشوفوا معايا. عندي بصله هكا غنشلضها. باش البنات ما يجينيش الفيديو طويل نقطع البصله ونكمل معكم. كما كتشوفوا معايا البنات هنايا شلطت البصيله ديالي، غنضيف عليها الزيت البلدية. المهم القياس ديال الزيت البلدية راه عارفين تقريبا شي 3 المعالق. غنحطها البنات تشحر شوية. المهم بما اني قلت لكم الزربه normalement كنحطهم يديكونجلاو قبل او كنديرهم في ال micro-ondes، ولكن دابا حطيتهم غير هكا في الماء، راني شوية زربانه. تقدروا حتى يكونوا كاع décongelés وتستعملوهم يعني stesso، ماشي مشكل. غنخلي كما قلت البصله ديالنا شوية. كما كتشوفوا معايا البنات خليت البصله ديالي نزلات. دابا نقصت على العافية. المهم هذه عندي جديدة يلاه غنحلها، كانت قادت لي الاخرى اللي قبل منها. المهم غندير كما كتشوفوا معايا هنايا ال concentré، لان هاد les pâtes هادي ما خصهاش تجي حمراء، يعني خصها تجي rosata، عندها واحد اللون rose، يعني ما تجيش حمراء بزاف كما كتشوفوا. دابا غنضيف واحد نص كاس ديال الماء البنات ولا كويس ديال الماء على حساب الحوت كيفاش عندي. الا كان مازال يعني خصو décongela غنزيد واحد كيما كتشوفوا الماء هنايا. كما كتشوفوا ما خصهاش تجي حمراء بزاف، خصها تجي rosata. هاد ال plat البنات من المفضل عندي انايا. غنزيد شوية ديال شوية ديال البزار. الملحة البنات ما ننساهاش. الملحة على حسب الذوق. غنزيد شوية في النار البنات. ساهله ساهله راه كتوجد في اقل من 10 دقائق. كما كتشوفوا السلموني ديالي كيجي على هذا الشكل هذا، كيجي على هذا الشكل هذا deux porzioni فيه جوج ديال portions. غنقطعو دابا. نفتحو ونديرو هكا. بعد البنات غير نسد عليه شوية بالكوفيرتو، نسد عليه شوية غير نشوفو بدا يشد في راسو وغنبدا نفرتو. يعني خصني هكا نفرتو ما يبقاش هكا صايم. المهم كيما كتشوفوا معايا هنا غنوريكم لكم الكاميرا كما كتشوفوا على هذه الطريقة هذه. غادي ندير ليه دابا coperchio. صافي وغادي نخليه شوية يشد راسو، نقص عليه شوية العافية. كما كتشوفوا معايا البنات الحوت هنايا عندي شد في راسو، غندير على هاد الطريقة هكا وغنبدا نفرتو كما كتشوفوا. المهم غنبقى حتى نفرتو هكا كامل، وهذا ما كيكونش فيه الشوكلا والو، هذا اللي كيكون هكا congelé porzioni. المهم غنفرتو هكا بهذه الطريقة. كما كتشوفوا معايا البنات الماء هنايا راه déjà درتو، لان كما قلت لكم راه دغيا يعني في البلاصة كطيب la sauce كتكون واجدة. donc الماء هنايا درتو déjà يغلى باش ندير les pâtes. صافي غنفرتو على هذه الطريقة هذه، غنخليه شوية الكراك على النار شوية، ومن بعد غنضيف عليه قشده الطريه la panna da cucina. وصافي وها ال plat ديالنا ها هو واجد. وبالنسبة للمعدنوس البنات كنضيفو في الاخر باش كيبقى ديك الخضوريه ديالو هكا باينة. يلا غادي دابا نطيب معكم la pasta. نطيب la pasta حتى تغلى، ومن الطيب نرجع معكم باش نديرو الطبق النهائي، يعني نقادو باش تشوفوه معايا. كما كتشوفوا معايا البنات هنايا la sauce ديالي راه طفيت عليها، الا لقيتوها شوية نشفات ناخذ شوية ديال الماء المغلي ديال اللي غنديرو فيه les pâtes، ندير شوية وغنضيف عليه panna da cucina. كما كتشوفوا معايا البنات غنضيف عليه la panna، غنخليه غير شوية غير la panna تبدا شوية هكا دير فقاعات. صافي وغادي نطفي عليه la panna غنديرها كلها. كما كتشوفوا معايا la sauce ملي كتزيد ديك la panna على داك الطوماط اللي درتي كيجي يعني شوية ال rose، هذاك la sauce ديالو كيجي rose ماشي حمر. المهم على هذا الشكل هذا كما قلت لكم هنا غنخليه يغلي. هنا البنات غندير الملحة باش نملح les pâtes ديالنا. كما كتشوفوا عاش كتبان لكم راه كتغلى، غنضيف الملحة. وهنا البنات كيستعملوا معاها بزاف les penne او les pennette، هادو les penne هما كيستعملوا معاها بزاف. حتى انا في هاد le cas غنستعمل les penne. انا ما عرفتش البنات نتوما اللي تيعز عليهم la pasta، يعني ممنوعين بها بزاف بزاف، وحتى انا من المعجبين ديال les pâtes، واخا كنحاول ناكل منها صراحة غير شوية لان راكم عارفين مع الوزن دائما ضاربين معاه، وخصوصا انا. ما علينا البنات. دابا من بعد غادي نطيبو هنايا ملي غطيب لينا les pâtes. صافي نخلي هذه شوية تغلى وغادي ندير الطبق النهائي. عاودت قلت لكم ملي غنحط في التبسيل ان شاء الله نرجع معاكم. المهم البنات كما قلت لكم غير بدا كيدير شوية فقاعات طفيت عليه، وهذا la sauce. و les pâtes ديالي ها هي واجدة، غادي نصفيها. دائما تخليو شوية الماء البنات حتى يعطي فشي بلاصة، باش الا احتاجيتو ليه تاخذوا من الماء ديال les pâtes اللي كيكون طالق داك النشا ديالو. les pâtes ديالي هي هذه، غندير عليها البنات la sauce كما كتشوفوا. غندير عليها البنات شوية ديال كما قلت لكم الصبر اولا تضيفوه في الاخر ديال نديرو la sauce. انا كنعجبني هكا نخليه خضر كيبان هكاك كما كتشوفوا. ناخذ البنات ال plat. شوفوا البنات كي كتجي الصراحة البنات، كيجي هذا ال plat رائع رائع رائع، وكنتمنى بالفعل انكم تجربوه، غادي ينال الاعجاب ديالكم بزاف. الحاجة الزوينة اللي فيه انكم بالنسبة للنساء اللي خدامات واللي كيجيو معطلين او كيكون عندك شي غرض وكتجي مزروب للغدا، ما كيكونش عندك الوقت باش دير شي غدا، كيكون complicato فيه بزاف ديال المراحل. المهم بالنسبة لهذا راه كيجي plat رائع، ذوقوه البنات ردوا عليا. المهم بنات كما شفتوا رجعت معكم، تغدينا الحمد لله كلشي مزيان. دابا رجعت معكم كيف ما وعدتكم نشارك معكم الحويجات اللي كنت شريت هذا الصباح ملي خرجنا مع بعضياتنا. كما شفتوا معايا كنت درت لكم جولة في تيرانوفا وجوله في OVS، ولكن في الاخير الصراحة البنات خديت كلشي من OVS. هاد الحويجات اللي كتشوفوا معايا هنايا خديتهم لبنت خويا كما قلت لكم، غنصيفطهم لها ان شاء الله مع واحد السيدة صاحبتي المغرب. واخا قرب حتى هما يطلعوا، mais استغليت الفرصة ان صاحبتي غاده وبغيت نصيفط لهم هكا شي pensierini. كما كتشوفوا خديت لها هاد اللبسه هادي من OVS، ولكن كاينه هاد la marque Santoro اللي معروفة البنات، هاد la marque هادي معروفة كيديروا فيها حتى السيكان والبزاطم، معروفة عندنا هنا زوينة عجباتني، وفيها ال détail هذا اللي غيعجبني بوتينه ديالي بزاف. خديت معاه هاد اللاكينس كحل كما كتشوفوا حتى هو سخيخن وزوين، كتعرفي البنات كيبغيو يلبسوها هكا شي حاجة كتكون مريحه. هذه بالنسبة للبسه الاولى. بالنسبة لل completo الثاني البنات خديت لها هذا اللي في هاد الروزا pink كما كتشوفوا حتى هو فيه ال grigio، وعنده هنايا اللاكينس ديالو في ال gris زوين حتى هو. خديت لها معاهم هاد les bottes هذا حتى هو grigio، وفيه هاد les oreillettes هادو حتى هما في ال rose. كنظن غيجيها مع اللبسات بجوج. مهم عجبوني، كنتمناو يعجبوا بنت خويا nipotina ديالي، كنتمنى يعجبوها. وبما يخص ال cadeau البنات، ال cadeau ديال البنيته اللي غنمشي عندها ولدي العيد ميلاد هو هذا. مهم بلا ما نفتحو معكم، صراحة هو خديت لها نفس اللبسه اللي خديت لبنت خويا، هاد الروزه خديت لها نفسها، كانت عجبتني وخديت ليها البنيته وخديت حتى لبنت خويا. المهم هذا ما كان البنات، هذا بما يخص المشتريات. كنتمنى البنات ينال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو ديال اليوم وتكونوا تونستوا معنا. كنقول لكم تهلاو ليا في روسكم، وكنشكر الناس يعني المشاركين اللي التحقوا بينا او المشاركين اللي كانوا معايا يعني من الاول. كنشكركم بزاف بزاف، كنقول لكم شكرا على الدعم ديالكم، كنتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم ان شاء الله، ونشاركوا مع بعضياتنا حويجات زوين ومفيدين علاش لا. مهم البنات ما تنساوش تخليو لي les commentaires ديالكم اللي كيشجعوني بزاف، و subscribe بالنسبة للناس اللي مازال ما اشتركوا. كنقول لكم مع السلامة، الفيديو الجاي ان شاء الله. تهلاو ليا في راسكم بزاف بزاف.